ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يشاقق تدل على أن هناك أمرا كان ملتحما فشق. يشاقق، وهؤلاء هم الخوارج الذين يخرجون عن الإجماع. يبقى شق الأمر إنك خرجت عن الإجماع. إجماع المسلمين قال صلى الله عليه وسلم: لا تجتمع أمتي على ضلالة. فإذا اجتمع مجتهد عصر من العصور من الفقهاء على مسألة فقهية فهذا أصبح حكما لازما، ولا يأتي فقهاء عصر آخر فينقضوه. لا، خلاص الإجماع حكم لازم. والإجماع في مسائل معدودة. يعني أنت لما تشوف المسائل التي حدث فيها الإجماع تجدها مسائل معدودة، لأن الإجماع صعب أنه يحدث. يعني أنت مثلا لما الإمام مالك والإمام أحمد والإمام الشافعي والإمام أبو حنيفة يجتمعوا على رأي، ده ما اسموش إجماع، ده اسمه الجمهور. اسمه الجمهور. إنما في علماء تانيين في عصرهم لازم يجتمعوا عشان يبقى ده اسمه إجماع. فالمسائل اللي فيها إجماع دي مسائل قليلة جدا تكاد تعد، لدرجة إن في ناس قال لك ده ما فيش حاجة اسمها إجماع، يستحيل إن في مسألة يحدث فيها إجماع. نقول له لا، في، بس في مسائل معدودة. وأهم هذه المسائل وأولها الإجماع على وجوب الأدب مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. دي مسألة فيها إجماع ولا ما فيهاش إجماع يا جماعة؟ فيها إجماع. الأدب مع مين؟ فمن يشق هذا الإجماع يبقى اسمه خارج عن الإجماع، يبقى اسمه، النبي سماهم الخوارج، لأن هؤلاء الناس كانوا أحادا في عصر رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني الناس دول كانوا قليلين في عصر النبي بس كانوا موجودين. حتى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة كان معدي في وادي كده فلقى واحد متخشع وبيصلي فلما دخل المسجد قال له: يا أبا بكر قم فاقتله، هتلاقي واحد في حتة اقتله. فسيدنا أبو بكر رجع قال له: يا رسول الله وجدته متخشعا فكرهت أن قال له: قم إليه يا عمر فاقتله برضه. وبعدين قال له: قم إليه يا علي فاقتله. قال: سيقتله إن وجد. راح ما لقاهوش، راح فالنبي قال: إن من ضئضئ هذا أناس يخرجون يقرؤون القرآن لا يتجاوز تراقيهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من سيماهم التحليق. سيماهم النبي قال: لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد وإرم عليه الصلاة والسلام. يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. شفت بقى؟ أديكم شايفين بعينيكم. أدي واحد منهم اللي هو قال روح اقتله. واحد تاني اسمه عبد الله بن ذي الخويصرة التميمي. هذا الرجل النبي بيقسم غنائم، قال له: اعدل يا محمد. قال له: ومن سيدنا عمر قام هيقتله قال له: ومن يعدل إن لم أعدل. واخد بالك؟ إن من ضئضئ هذا، وقال الحديث بأوصاف أخرى كمان على هذا الرجل. وفي واحد تاني وفي واحد تاني، هم كانوا يتعدوا على الصوابع الجماعة اللي هم الذين يخرجون عن الأدب مع وسماهم رسول الله بالخوارج. سماهم فعندما نزل قوله تعالى: وأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم، قال صلى الله عليه وسلم: هم الخوارج. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا، قال صلى الله عليه وسلم: هم الخوارج. قال صلى الله عليه وسلم: الخوارج كلاب النار. حديث صحيح. الخوارج وفضلوا كده آحاد وبيكتروا بعد ما انتقل النبي عليه الصلاة والسلام. كتروا شوية بعد ما
سيدنا ابو بكر كتروا شويه، بعد سيدنا عمر قاموا جمعوا نفسهم في منطقه اسمها حروراء، وقاتلوا واظهروا الخروج على سيدنا ايه علي كرم الله ايه وجهه، ولذلك اسمهم الحروريه. اسمهم ايه؟ مش كده يا شيخ؟ اسمهم الحروريه. فقاتلهم النبي عليه الصلاه والسلام، قال في الحديث الثاني: طوبى طوبى لمن قتلهم او قتلوه. فسيدنا علي اول حاجه من مهامه قال لك انا لازم اقاتل هؤلاء الايه الخوارج، فقاتلهم في النهروان. كان عدد جيشهم 10,000، قتل من جيش سيدنا علي 10، وقتل منهم ولم يبق الا 10. يعني سيدنا علي قتلهم قتل. وبعد ما حصلت هذه المعركة، واحد جه لسيدنا علي قال له: طوبى لك لقد انتهيت منهم. يعني قال له: لا، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج حتى يخرج آخرهم مع الدجال. 10 دول بقى، واحد راح الشام، واحد راح اليمن، واحد راح، وجمعوا بقى نفسهم تاني، اللي هم يعني موجودين دلوقتي.